ونحن بنتشكركم على الاستضافة الحلوة، كل شيء كان مرتب وغير شكل. هون رح افتح ال box انا اللي الي، ما بعرف ان شاء الله يكون هذا لالي ولا ريتشو، لانه ما مكتوب. فرجوني، لا مو مكتوب. تعالوا نشوف شو في بقلبه انا وانتم. okay هذا من هون، من هون صح. يا عيني يا عيني يا سلام. اي والله فتحت ال box لإلي شكله لانه فيه لون زرق اكيد، يعني ما رح يكون لريتشو هذا. يا سلام. في عنا هون طاقية، كمان هون تشكرات. يا سلام. okay سوارة. وهون عنا شنطة كتير cute وحلوة، شوفي ما أحلاها. هون عنا شنطة تانية كمان اللي هي هي، كتير حلوة على فكرة، بتجنن cute، حتى لونها هيك يعني، حتى هاي شوفوا حلوة، حلوين كتير. في عنا هون تيشيرت، والله هاي لازم تلبس لانه برد عم بصير المساء. شوفوا كتير حلوة عن جد بتجنن. شكرا شكرا على الاستضافة الحلوة والهدية كمان. ريتشو هو رح يفتح ال box معكم، اكيد انا ما رح افتح له ال box تبعه، هو رح يفتحه. تمام انا رح ارجع ارتبه فيه. يا سلام حبيت الشناتي، كل شيء والله حلو ومرتب. ها ريتشو بفتح بعدين معكم ال box. هيك بكون انا عملت فتحت ال box تبعي معكم. يا سلام هدول لإلي. اخذ له صورة حلوة. يا سلام يا سلام والله حبيته. شوفوا عن جد حلوين. عم قلنا هون الشب انتو كأنكم ما عم تذكروا التصويت. اي والله انا بدي صار لي ما حطيت لكم التصويت حبايبي. هذا الرابط ضل اخر 3 ايام، اخر يومين كمان مو 3 ايام للتصويت. اضغطوا ويلا ان شاء الله يا رب تكون من نصيب اللي بيستحقها. لا شيء انه اجى عم ياخذ لنا صور، عم ريتشو ما هو تحت عم يحكي مع الشباب وهيك. المهم عم اخذ لي صورة، عم اجى ياخذ صورة لمحمد، قال لا لا تصورني لوحدي.